حسن حسنا حسنا ابوك يبغاه حسنا وانت السماعات كلها حاطنها فوق راسك انت الساعه كم الحين يلا قوم قوم يلا قوم صلي قوم انتوني يلا شباب ما بقى شيء على الاذان يلا قوم صلوا يلا حسن انا ماشي ها يلا حسن نمشي يلا قوم انت بعد يلا قوم جهز روح للصلاه شاب حارس معاه معروف من حسن قل
يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. حسن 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 قوم صلي قوم وقت الأذان يناموا. يا حسن قوم قوم حسن أبوي حسن أبوي أبوي حسن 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 قوم صلي قوم.
حول ولا قوة إلا بالله. عفوك يا الله. رحمك الله يا عبد الله. رحمك الله. يا الله يا الله. عفوك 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 يا رب. لا حول ولا قوة إلا بالله. سنين أتذكر لحظة أصبحت رجلا بالغا ومكلفا؟ أنا منذ تلك اللحظة لك رفيق، وفي كل مكان حيثما سرت أنت كنت أسير. أنا من أذقته حلاوة النصر بطاعتك لي، حتى استحوذت على عقلك وقلبك، فلم يعد سواي لك آمر وناهي. أنا من عرفك بأصدقائك التائهين، وأنا من أطعته وضيعت فرض ربك في آخر يوم من حياتك. يا حسرتي أنا قرينك الذي أذاقك حلاوة المعصية
وجعل النغمة ترن في أذني وكأنها نغم الجنة. يا مسكين، أما اكتشفتني طول تلك السنين؟ أكنت تظن بأنك حر وأن ما تفعله كان بإرادة منك؟ بل سولت لك نفسك ذلك، وكنت أنا من يقودك وأنت بلا شعور. الآن وقد رحلت عن دار الدنيا، ها هي الحجب تتكشف لك، وسمعك وبصرك وكل حواسك أصبحت حديدا، ولذا فأنت تراني، فماذا عساك فاعلا؟ وأنا لست سوى حقيقة عملك، فأين المفر مني؟ أين المفر مني؟ لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وها هو جسدك ممدود على المغتسل، وأنت تائه لا أحد يراك ولا أحد يسمعك، لا أحد إلا أنا. والآن أيتها الروح فلتغتسلي بماء الحميم. عفوك. ذق إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم عفوك عفوك. ارحمني، لا ارحمني. عفوك يا الله، عفوك. ارحمني ارحمني. رحمك الله، رحمك الله. ارحمني. عفوك. ارحمني. لا إله. ارحمني. ذق إنك أنت العزيز الكريم.
البقاء. علي علي وين رايحين؟ وين رايحين؟ رد علي محمد وين رايحين؟ ابوي ابوي انا قدامك الحين انا حسن ولد ابوي رد علي رد علي محمد قول لحم الاجدود قول لحم الاجدود علي قول لحم الاجدود قول لحم الاجدود رد علي رد علي يابا قول لحم الاجدود قول لحم الاجدود ليش ما تردوا علي ليش ما تردوا علي ليش ما تردوا علي ألم أقل لك ألم أقل لك أن بصرك اليوم حديد فقد رفع الغطاء عنك فأنت ترى كل شيء على حقيقته أما هؤلاء المساكين ما زالوا نائمين وسيستيقظون يوما ما أما هذا الكلب فهو تجسيد لعملك السيء الأسود الذي كنت تتقلب فيه هذا ما قدمت يداك هذا ما قدمت يداك يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يا ليتني كنت ترابا يا ليتني كنت ترابا يا ليتني كنت ترابا وين متودوني حرام عليكم أبوي محمد علي وين تحطوني انظر أمامك هل ترى تلك الحفرة ذلك بيتك الذي ستسكنه وحيدا البيت الذي طالما كان ينتظر قدومك سكانه الدود والدواب ذلك هو القبر ثم أماته فأقبره يا رب لا هنا تتخرق الأكفان وهنا تنتثر الشعور وهنا تتقطع الجلود وهنا تسيل الأحداق على الخدود وينزل من الأفواه القيح والصديد أما هؤلاء أبوك وإخوانك جيرانك وأصحابك فسيدفنونك بأيديهم ويهيلون عليك التراب ويدعونك وحيدا بلا صاحب ولا أهل ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم
أَرَأَيْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ. يا حسرته، حسرته، يا حسرته. رب ارجعون، رب ارجعون. كلا إنها كلمة وقائلها ومن
çareyim yanarım, her an senin.